من غير فرن ولا من غير اي مجهود ومن غير اي تعب هتعملي احلى كيكة، ومكوناتها موجودة في كل بيت. طعمها خطير وبتنفع في اي وقت، ولو ما يكون نفسك في حاجة حلوة تعمليها بسرعة يبقى دي احلى كيكة تقومي تعمليها. ولو جايلك ضيوف دي احلى كيكة بجد. وقت الزنقات بتخلص في ثواني، ما بتكملش في خلال ربع ساعة يبقى عندك احلى كيكة زي احلى من اي كافيه. يلا بينا نشوف هنعملها ازاي خطوة خطوة. وما تنسيش لو عجبك الفيديو تعملوا لايك وتعملوا اشتراك للقناة وتفعلوا الجرس علشان يوصلكوا كل الفيديوهات الجديدة. وده شكل الكيكة كده وانا بقطعها، شايفين شكلها عامل ازاي؟ هشة وطرية جدا كأنها مستوية في فرن، وكمان ما بتاخدش وقت خالص في السوا. طعمها حلو قوي، وكمان صوص الشوكولاتة اللي انا حطاه جوسي كده مخليها جوسي، وطعمها جميل قوي وهشة قوي وخفيفة جدا. احلى واسرع كيكه واحلى حاجه تعملوه في وقت زنقات. لو انت نفسك في اي حاجه، لو جايلك ضيوف على فجاه هتقومي تعمليها في الطاسه. وكمان مفيش اي مواعين خالص، في طاسه واحده بس هنحط فيها بيضتين، عليهم كوبايه لبن، عليهم نص كوبايه من السكر. واهم حاجه الطاسه اللي هنعمل فيها تكون طاسه ما بتلزقش، يعني محتاجين يا طاسه جرانيت يا طاسه سيراميك. يعني ما ينفعش الطاسه تكون الومنيوم ونعمل فيها الكيكه لانها تلزق، فدي حاجة مهمة قوي تاخدوا بالكم منها. وكمان هما نيجي نقلب لازم نضرب نقلب بمضرب سيليكون علشان ما يجرحش الطاسة. وبعدين بعد ما بقلب اللبن بالسكر بالبيض بنزل بنص كوباية من الزيت، وبفضل اقلب. المضرب سيليكون ما بيجرحش معايا الطاسة. اول ما الاقيهم امتزجوا ببعض كده بنزل ب3 معالق كبار من الكاكاو، ويكون نوع كاكاو كويس، كاكاو خام اسباني او كاكاو دريم. الاتنين دول أأمن كاكاو وأضمن كاكاو يطلع الكيكة طعمها حلو ويكون مظبوطة. بعد ما بقلب بقى الكاكاو كده بنزل بكوباية من الدقيق المنخول، وأهم حاجة ننخل الدقيق كويس. وابتدي أقلب بقى، وما ننساش رشة الملح بتاعتنا. وانا مش هاخد كيس البيكنج باودر كله، انا هاخد معلقة صغيرة بس من البيكنج باودر. الكيس كله هيبقى كتير عليها. ببتدي هنا بقى بعدها بقلب كويس قوي، بقلب كويس قوي علشان ما يبقاش فيه اي تكتلات. علشان كده بقول لكم لازم نستخدم مضرب يكون سيليكون، ما يكونش اي نوع تاني علشان ما يجرحش الطاسة بتاعتنا. ودي طبعا خطوة مهمة جدا ان انا اقلب كويس عشان ما يبقاش فيه اي تكتلات زي ما قلت لكم. وده اول سبب لنجاح الكيكة، ان هي تتقلب كويس. شايفين هتبقى عاملة ازاي؟ هتبقى كريمية خالص، وده القوام المطلوب. شايفين انا ما وسختش اي حاجه، كل اللي انا استخدمته طاسه ومضرب اللي انا بقلب بيه وبس كده. ببتدي بعد ما ضربتها وبقت كريميه خالص بجيب بقى اي منديل وبمسح الحواف بتاعه الطاسه علشان ما تتحرقش، لو سبتها هتتحرق. بعد كده بغطي الطاسه وبوطي عليها، وانا عايزاها تبقى على اكبر نار عندك في البوتاجاز علشان تبقى الحرارة متوزعة على الطاسة كلها وتستوي كلها. وبوطي النار جدا وبغطيها. نيجي بقى نحضر الصوص بتاعنا. كوباية لبن، عليها نص كوباية سكر، عليها 3 معالق كبار من الكاكاو، و3 معالق كبار من بودرة الكريم شانتيه، ومعلقتين كبار من بودرة اللبن البودرة يعني. وهنضرب كل المكونات دي مع بعضها، وعليهم نص كوبايه زيت نسيت اقول لكم عليه. هنضرب بقى كل المكونات مع بعضها لحد ما هتعمل معايا صوص شوكولاته. انا عايزه الصوص يبقى الشوكولاته ما يبقاش تقيل، انا عايزاه خفيف، ده القوام المظبوط اللي انا عايزاه. شايفين هي كده استوت بعد ربع ساعه بالظبط. بشيل الغطا بلاقيها استوت، هتلاقي ريحتها ملت البيت. هنختبرها بسكينة او اي خلة عندك ما طلعتش معاكي، وتطلع السكينة تكون نظيفة او الخلة تبقى نظيفة ما فيهاش اي حاجة، يبقى الكيكة كده استوت. ببتدي اخرمها كده بشوكة او عصاية شيش طاووق، هتخرميها. وبعد كده ليه بقى تخرمها؟ علشان لما انزل بالصوص اللي احنا لسه عاملينه سوا، ده بيخليها جوسي، بيدخل جوه الكيكه زي ما انتوا شفتوا شكلها بيكون عامل ازاي. ده السبب. الصوص خفيف
هنستنى طبعا، مش هتتاكل دلوقتي. بنسيبها نص ساعة. انا نزلت بالصوص وهي سخنة، يعني ما بستناهاش تبرد، علشان انا عايزاها تتشرب بصوص الشوكولاتة ده. وبعد كده انا زينتها بالفرماسيه والشوكليت شيبس. طبعا التزيين يرجع لكم انتوا، كل واحد حابب يسوقها زي ما يحب. شكلها حلو قوي وسريعة، وطعمها حلو جدا، واحلى على فكرة من كيكة الفرن يعني. دي ليها طعم خاص، وما تقولوش ان هي زي الفرن، زي كيكة الفرن. دي طعم ودي طعم مختلف خالص، بس دي بجد عجبتني قوي. ببتدي بعد نص ساعة وسبتها طبعا تهدى، هي كده بردت. قطعتها مثلثات زي كأنها زي قطعة تشيز كيك. بصوا شكلها عامل ازاي، بجد حلو قوي. من طعمتها هتبقوا عايزين تاكلوا الكيكة كلها. ومحدش يصدق ابدا ان هي معمولة في طاسة. خطيرة، ومش هتبطلوا تعملوها ابدا. وبألف هنا.